السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. سورة الروم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. غلبت الروم. غلبت الروم. في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. وهم من بعد غلبهم سيغلبون. وهم من بعد غلبهم سيغلبون. في بضع سنين. في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد. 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 ويومئذ يفرح المؤمنون. ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. بنصر الله. ينصر من يشاء. ينصر من يشاء. وهو العزيز الرحيم. وهو العزيز الرحيم. وهو العزيز الرحيم. وهو العزيز الرحيم. وعد الله. وعد الله. لا يخلف الله وعده. لا يخلف الله وعده. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة
بالآخرة هم غافلون